كما كتشوفوا معنا العائلة الجزائرية اللي جات لبلادنا، هذا شرف لينا كبير وحنا كنرحبوا بهم. صراحة الله، خوا خوا، ما كاين عداوه، ومرحبا بكم في المنتزه السياحي ديال اقشور، اقليم شفشاون. غادي يعطينا تصريحات احد من عائلة الجزائريه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كي داير؟ بخير؟ مزيان؟ والله الحمد لله. شنو بغيت الرسالة ديالك اللي توجهها للاشقاء ديالنا الجزائريين؟ حنا صراحة الله كاعلاميين كنفتخروا بكم جيتوا لعنا. يعطيك الصحة، بارك الله فيكم يا أخي. واحد استرحبوا بنا ما شاء الله. صافي عندنا شحال، عندنا واحد السيمانة جينا لمراكش، تفرجنا في الرباط الماتش ديال الجزائر، استرحبوا بنا تاع بصح. الحمد لله اللي ربحنا ال premier match. المغاربة خاوتنا، عمرنا درنا العرس. العرس العرس. هيا يسترحبوا بينا، يعرضوا بينا ماشا. واليوم ان شاء الله كاين ماتش ديال المغرب. فين كاين انت دابا؟ دابا فين كاين انت دابا؟ نعم. انت فين كاين دابا؟ رانا في شفشاون، اقشور، dans les cascades، c'est magnifique. يعني واحد المنظر، واحد انا شخصيا اول خطره نجي المغرب، اكيد ليس اخر خطره، اكيد اكيد نعاودوا نهايته. بدون لغة خشب، بدون لغة خشب، بغينا تقول لنا شنو الرسالة ديالك للمغاربه؟ كيفاش جاك التعامل ديالهم؟ كيفاش جاك الاستقبال؟ أنا شخصيا نعرف المغاربه، كبرت معاهم في اوروبا، احنا عايشين جزائريين عايشين في اوروبا، يعني ما شاء الله كبرنا معاهم et tout. بصح الظرافه ديال هنا ديال البلاد والاستقبال اعظم واكثر، la vérité. مرحبا بك. كليتي البيصاره الشماليه؟ نعم. البيصاره الشماليه. وين البيصاره الشماليه؟ طاجين طاجين. Oui، البيصاره الشمالية والفطور البلدي والزيتون سيدي، الله يعمرها دار كيما تقولوا انتوما. مرحبا بك في بلدك الثاني، مرحبا بك، وهذا شرف كبير بان انت كتعطينا تصريح للجريده الوطنية اللي هي المجتمع، وشكرا لك على التصريحات ديالك. بارك الله فيك.